öyle peki Kadir büyük hayat rani olan nasıl ki dizaji bu kurti bir nasılın bu kadar cihat kesiyor regi gündür karahana şehir ondu bir لور هاتیه و جیوه که پرانیا من سالن هشتی درکتی در هم هولند من ایرو من سالن داوی چند برهمی وی درکتنه و وی فرجی دو باره کنسروان هبو که قادر تلفن کرد لما بعد استم کنسر هیا او پیشنهادی ما بوم او کتابخانه کتابات جیب نماز کردن هم سال نکنم که قادر دور درش هیا سال هفته و هفتان هر ناسکریه دیسیورگی چون عین دوستانه استعداد افاتی هم چیه باید که قادر و دمه پشتی کو کتاب ترکت من گیشتم کو من دمه پشک میستیس کو یادی کرد بدن بو پرجارم ندی کنی من قد کنی قادر و دمه ندی تبون دو عمره که پشتی که کتاب ترکت میخوام بذکر دو عمره خواهی 17-18 سالیه دا دست به کاری گران کردیه کاری کو کاری مزنا بودم بیشتر بدمی اوجی پیرویه اوی فقط جوار بحث بکه چی رو بقى زدرج نکم جاری کن بین که قدر تو بخیراتی فرق اونو که قد پشتی که کتاب خدا ناس کردن بحثی کرد پرسی و کجون کردن بیشتر هذا كذا يعني فرصة بردام. كشيء از اسبازيا هو دوسو حواله برومت ذكر وأيوة لروجا يكشندا وقت لقطان دي زحمة كبيرة هاتي اسبازيا وذكر. نهاد بازم پیشی گفتن که بیش تشتکی سال چون دما آلبوم ما درکته بود کتابم نه هر دست ترکی از این میکایل هستم آمده بود دیاربکری دیگر مالوان آباد دوستو حواله نه کسی ناسه نه تشتک باش ارگانیزه کردم شونا سالونا نگندیا دیگر کردن عملیه یا رسپسیونه که پیشیا او کنسر رسپسیونه که آمده کردم گله دوست و حوال هات اینجا یکی جمع پرسی بود کار خواهد اف کل درکتن شعر و اف هلبت زازاکی و مکایل اصلا و یعنی من کل درکتن ولی ما تهیوی ندکرت رسمی ولی میجی هیوی رو کنم گوشت باشه چون سبب چون گوشت زنی سبب چون مفشکل حنه نقول لك وين جيزانا واسيو شسار دربي ولات هولندا الجيجين نقول من الروجا كاس فكري نقول تاع الروجا كاس فقر نقول يعني تقاوي تقول فقر ريال ولا تخو ام شو سيبرك كاس ابراهيم حوالي ما سيبرك ناسين زمان الميدان كما هي اجار طبيعي الميدان هي ما نجيب نزان اللي انا قهوه خانه من خورتاني ما دار دوست وهوال شو تدار ودنش نقول وقت دماغ الفكري مقاط التقاويت ببن الروجك بقرن يجادوس وفالي ما يكمل ورد بيجي على ورك براكو على ورد يعني عقد صالت اللي أوي دربي ولات ما على ورد حسابي بدي وقت سوريكي تشكل تشنكل وقت شو بيجي وجه مرة بيجي بابا هلا بيجي جامعة ونيفرسيتي وتشتكي خوان من أخوان نا والله من أخوان باش سرسر هركز يقول يونيفرسيتي بخوانه باشه آریه کار و ایش و تجارت خان مال قناق شیوا پرمرل بانقه مانقه شکایی تونه والله بسری هو اوجی تونه باشه امروزی ما قبول کرد باشه سیاست والله اوجی تونه باشه بابا یعنی تو چی باشه کشتن مشتن حبس محکمه سرشاندن اي والله بابا تشجع برك الاوروبا يعني تبشر هذه بقى ياتي ولا يعني شتري شنطك اخذ بقول بري اخذ بدي كيتن قد وقت وقت انا فكري قلت يا باري يعني تشتكي نكن هم بس عشان كلام زازاكي بكن كلام برايك بالناف دنج بس بوري وقت انا بس خذي راساني ميكائيل اصلا راسي ما والله ما هناك هالبس نفسان ما يقول بك يا اخوات اشتغل خلاص بكن يعني لكن شهر ما تني تشتكي وها جاب راسي يعني دمام عملك وبكون من شيء زمان
إخبارك كتبوا روجنامة جهاني آنی جعلی اونسکو اثبات بوده که زمان زازاکی زازاکی ام دیجن خطره کی لازم دایه دیجن که هم بین 24 و 25 زمان هنم للدنيا که خطره دارن در ونابونه دایه إلى براسي تسيرك مازال من روجنامة هولندي دا أخوان يعني تسيرك مازال إيجار والله ما قلت يا مرور نكاني يعني مرور قال جهدوا نبي يعني لكن تكاني بيتش لكن تبكي يعني تشو ما غازن يكدمك يعني إيجار من رابو نفسان ل نوكه هالبس وكه هالبس زازاكي فورما موسيك تا يعني ببن أمبيجن كلام وي فورمي دا هاتن نفساندن وحتى تشلو بين حد تمام نبوجي من نكان بلاي جاميركي بوتاكا نكان سيرفا بخبتن ووقت تراكندا يكوج من نحس بدن كسا كبرا او بدن ولا روجا كيما شوان دوسي مي امولاتي مي نابيرا كونتاكت داني دوسي مي شو صار بريدي ولا جامع سازا فقلت حتى المالي بوتاكا بنهري ودو راجي بكري بوتا والله شو شرطك ما هبو ألبومك تمامي بهالبستة مرة أو شرطك يبقى يعني أول دارو أي جامعي والله يبقى جامعي رازوتا عفو يعني ناخذ بسبب هندرت تكبرنا شر مزاري يعني ببري كلامك ده كلام بزازاكيات درسين تشكلون باخذ من دقوت مقلك باش تشكليه لدورة من نيرك قالك تشتغل على تهي أزبط تشتغل نكمل أو بكر إجا دورة قلت از كانم نشانه كي نشانه تبدم وقال باتشانه كان مكايل أصلاً هو قلت والله مكايل أصلاً بدري حب ديزاين تكلية نجي كراهية تكلية من مكايل شوا شيء بو شروكه كي قال لك دوين حوجي لانيا إنه كذا كده سادا بنفسينا أو جامعك بوي السبب ناسينا منو كك مكايل كو ألبوم تشيفله أولا كي درسمية صدفة تصادفي مهر ناس كليه أو يجيبوا بشكتي أنا الهولندا بودن اللي منبرة مدار مشتي از إسراف دكم وما بهر خباتك اتصال عاجو أو ألبوم دركت دما ألبوم آماده ذكر أم بالشكل يعني سيورك شباب شو نجم باسكر باجرك يدسن بيجي حزار نفوس كسي مثلا ديجي وز باور دكم لازم سري حشتيجي بزمان زازاكي دبيرن لوا 7 سال قالب زمان زازاكي اورجينال دا در همه که نهاتی افراندن وارد موزیک دا سبب جوبتور محجوناكم مثلا أولي هي دين هي عادات وكلتور وفوضالي ونزاحتشو لاوي في العكس مطرب شو شاوه يعني سبب يعني ناخذ مثلا بيبن لوا 6 سال زلتر فورمال زمان زازاكي اورجينال دا يك برهم نهاتی افراندن ام شك من يعني ام بكاري ديكم شو ياخذ بقدر لان كيف خوش نسال دي كسر ما خلق السيبريجي ودردور نتن السيبريجي على درسين يجي قيمتك جراند عم في ألبوم معنا يجوا خاطر يجي أنا عندنا عمل كارين كألبوم معدودية عمل بكم حساب المكاين وبسر شامل شو كذي ألبوم وهاب وجوا لازم في ألبوم كتابة منا أو هالبستا كل بالتركية عطنا نفساندن سيوري اسطنبول تشاب بو ما برا والله بسي حفته هم عن وقتها حاتم ساندن اجا الكتابه انها هم دبين علي كيمن سليماني علي كيمن حلبچه يعني علي كز مجبور مانكو بنفسين çünkü ben bejim sebebi ko kitap اسكانم بيجم سدي بنجي كيم زيادة در دورة ناوية كنجمتين دتشو تي أنا كبيران ما كابن حفتي وشاشة حفتي وحشتا حتى حشتي كل اسكانم أو بو سعودة كي قال لك باشا جا حفتي وشاشة حتى صالح
حشتي قاف چار پارچه کردستان از کلکا ککنشمتی دا وک اندبه زازکی اندبه دسترما يعني بيجي شو إنسان بخرا كيرك أويد نشوف وك زارو كي جاكرات فازت تشتغل بعلم وك سعودة كي مازن دبينا حتى مش حتى حشتي بعراب إيجار تقريبا 34 سال أم بندام ما از يكجارة كنجمتين بحثا بكم عند بيجين كنجمتين جارية قال لك تشتغل سيوية كردستانية چونكو بر حياتي وبر خواطي قال لك كيم بوتن قال لك تشتي بوتن جماعة هذا دوستي دما بحثي بيتكن مثلا كي قال لك تشت اسكان بيجي تشتكنا حتى نفسان ده 4 سال ام بندابو جامير سردا فرزه كذا واجب او كس واجب فرز خود بينجي رافن كنجمتين بالنفس من بر فرعي ما حسنك من نخص ازمك بسمام نجمتين بيوخايا يا وك خزم مرور بي رافن انك تشتغل بسركه نجمتين بالنفس من او كيماسي دك يعني كيماسي كيف مع الاسف مقابل 4 سال ام بنداب تشتكنا هات نفسان دورا ما وقت دين ديت نقول توجهك ان شاء الله كنا كونسرت بحثا بمسألة بوم نقول يعني نقول جخورة قلت الروجة كي ترامبيلا كي سيارة كي تدخل توجي بدرجة تشتري بتشوف هنا أوجي بترد بنأخذ بلا نبي حيفي يعني كما سيبرا أو بدينا إذا تشتكي بسبب براسي دوسمة باشوري رسالة حفتي وحشتا حتى حشتي قال لك دايم سندنا هش شخصي يجي بعبرة شيء يقول قال لك كسا كان جارك رسمي يجي دعوة تذكرهم از نتشوم حتى دوسان بري نتشوم باشور شما از نتشوم من سبب قال لك يجيها من باسكرين ما بكتير هذا مشروع مصطفى راجي من باسكرية ملا بختيار راجي باسكرية عادل مرات من باسكري قال لك شما نحن نجيكم من برسين شما يعني حتى عنها وجامير هذا كان جارك دعوة الرسمية يذكر از نتشوم يعني شما از نتشوم بسبب إن اللي بردا أو كلي يعني شلو فكرية إيجار أو بو سببك تشتكي سري مذاهب وكاز بنفسنا أو بشكل تعنكي دائما وأضربهم كتير نفسان وك بيرانين وك أمريكان نفسكي سيحاتي ما بيتشرشوا ذا من جارك شو محتي وشاشة جارك شو محتي وحشتا جارك تعاطني فيالي جارك عاطني وفيالي وبفياوي هناندي بهذا أنا تشتغل هناندي از باوردكم وباورية دامه واري خدا كتير يكم تشتكي بتشعري كذكي باكوري بأواكي أمبيجن بوزيتيف باشور وخباطة كنجمتين كنا عسينا باشور وباكور من مسألة إيجوية وكهناك حساب كنا حشتي وشارع حشتي صار النودي يعني دما مثلا قال لك باش هذا الوقت باش معافتي ما في باش كي ام ديفيجن مقوتي سيورتين مشروان مصطفى قش سيورجي مشروان مصطفى درباز بو بن اوي عطنا مشروان مصطفى حفتي وحشتا وسيورك واب اوي برا دور مائي او بكم إذا دما من كتير دست بيكر من الإنسان ترسكي من أوي تنبي يعني أوي علي تبيجي أوي ولي أوي تبيجي أوي من شبكي من أوي تنبي وأزدني بسيمن هالكاس أوي جور أوي خبور أم بيجي مستوى آخر تماشى كتاب بقولي آخر مستوى آخر إيه من جدي إذا تشتغل از بربر دترسيان داوية كتابة لا تشتكي دوستاندي كرت شروكا جيانا قوتي نفسكاري في كتابة اف ناسينا وي بالسنور وبالمايم وبالتيلا حجدا ساري تشيكوية بس قال لك ترسيام بالخرميش وممرو درواتك مع القاسي النار يعني حجدا سار حدود وتيل ومايم ما تشتكي بشكاوي شما حقيقة الكيجي هي بالراسيم
إجا لازم كل من بتشوف نهار بيتو يكسالي هم حتى تشيل باجيرة كي 7 كيلو متر ويدا هم حتى يبارح عزال فرح والله دخلين دبين هلا شبه شنبه بيتو يكسالي إجا حجة سالي لو خوش بو تصادف كي قال لك باش تشيلو شباب شون الكونسرت كانوا مرة ميقوانا حاتو تماشي ما جرى عول بيشي صار حتى وحشتا جرى عول دمعكو از درواز سنور درواز بوم إجا نيفي شبه ساعات يك أبتون ميوان رمي قوانا خاطية جمعية خدمة مكر بو إجا دورة كنجمتين هاتلو باوي قلت ويا آبي أتفقنا تدبم يا وين سميلي وانا هاتن يا وهي وانا هاتن وشوا وانا داجون سنوري كنا نتيجي وتو برابع إجا يجار شوف تصادف هناك شايلة جدا دخل مرة تكون شايلة مش كيف خاشي كيف مزني يعني أن بدردوري ذا آبي رمي قوانا جي أن ديفتي من أنا قاوي خدمة تبي براسي جنك لو ما شغلتني ذا خارجية هم برمي مشتي وقال لك متأثير بول نقول متى جامعة تجريني دمع رمي قوانا رحت تشك كده ذا خبرة حدود ذا شهيد النمر كك نجمتي بيو قاسي جور ذا خبرة سنور ذا هم شقاص خرط من شقاص بقديم بنقولوا هم بقديم معنا إن شاء الله بقديم تشابهن إجا وك تشتري نها بيجم وهاي إجا شرشوا سؤال أو أدم كانوا ذكر يعني مسألة ذكر يعني إجا بري درباز وقتها في هولندا هات بقول دياربكر بكيرين بالتركي بين مطرحات بين شو رايك شو كان جوا الحال يعني لجماعة السويد نبغى جت وقت جماعة إيولاتنا بقول تشتري دزانة واتشتنا ده مقام هذا كلهم قلتوا بابا بيشي بمسوارة ما بكن از بيشي از قبول بكن عيبك مثلا كنا كلنا نفسانية أكتب من تركيا نفسانية تشتكي من تركيا نفسانية بابا خاطري بالكلية از كنا نفسانية از أواخو خطافو تسليم ده بيجا ورا كنت لنا ده لكن تسليم بو ده بزيادة من ربنا تشسر يعني لذي تاجي إيجار شغلة شو نقص دوستاني أخو كعادي تشتكي بيجو لو رجع مديت كنابع شوف الجروبات كمكايل عصانا ومن أخص بمسألة بشكل شخصي از دوستاني كعادي أخبارتي أبي جالك سب لندن راس ليسي ده سيفا دياس يا بحال العمو راس سيبلاجي ذا سيبلاجي أنا سنفا هذا أبو ذا أفياسيا سرقون كربو براوي ذا أبو عقلوا باخران يخوي ذا هذا باخران يخوي إجا راسي يكجارة روجا إني دومين رو دربازة أوي دربازة سودية دتشو حدود الشهر دربازة كل و روزا يكشمي عبارة بدي قريان يجي روزا دوشمي يجي أنبهات المكتبة يجي من بهبرة أوي كوبا ذا أنا دي اللي يتم حق الروام ترديد من مناقشة تشتري قال عني الجماعة بدأ قدر وهذا اللي بدأ قدر وإجا أجي قرب بالكسب يعني كل شيء تجاكو هابو بس لازم هو بيراني وهو خاطر دوستاني أنا بين زمان جمديت ما أوي يعني جينا يعني إجا كيفاش يسكن ولا قاعدة يعني إجا في مسألة كشك هي مقحمو إنسان نقول أنا في بار بدر دخل تشتكي بها وحيسك ور وقرجي هم نزناتي أخذ بكل وشكل مبني يعني ناكل مسألة أوي يعني جفرة بار بدر دخل ولا ما ناخذ ناخذ جسرات ونجم ناخذ تشتكي خير جامل أو سيا جامل أو سيا ونابي شيء لنا نجمتي وشهيد باشوري وك شهيد شمال كشاب شيخ شمال باخ إنسان وك وياه ماسك درويش أي عسكري دكتور خالد وان خلا نافي وان مازن وجاي خلا برنا وك بسكة كده بازي هم بالعينات شيلكي فيش يلا يعني مخلوق أنا خوي
بوزیشن دادن باره که خصوصی فرات ناخنه جوات السؤال وهذا ركز مثلا چما سليمانية چما حلب لسر سليمانية دم حفتي وحشتا أو برادري كردهات سوران برامي جماعتي كتي وقادر وان سوران إجار يكك نوان بهرون بعدين بحثاوي كر شيء شمال شيخ شمالي باغ قدروا كي بشكل يكتي إجار حفتي وحشتا قال لك وقت عم بحضر شمزينان والجوالي والوالد نوما أوي إنسان أوي خطرات قية سليماني تقوت مثلا از چوم سليماني بري دو سال بري بحث هناك منطقاتك وكل بري عطية سليماني مثلا بحث قراچولان تكر وچوم ديت بحث قراچولان تكر قراچولان يعني إجار تسيرك مزن لمكربو دير سليماني إجار دورا وطن سردانا أو يكرم حلبشة يكرم نشوف حلبشة تسيرك مزن بوشي كر إجار ودم يعني ناف كتير هاد ناف بالفساندن أقول رجع كتشرب بالفساندن قريب عليك من سليماني عليك من حلبشة تشتكي سليم ده الغاضبو بيلانين يوان قحمان المزن تسيرك مزن دراسيجي از دم سليمانية ذا شو متعاطن هناك درا وكأس شو باوان بحرم إجا وجاميرك وأز دعوات كربون بيش مرقاكي حفتي وشيت وشارادها مائية أزبي وياز دعوات سليماني كرم زمانك وقتك المسؤول أبنية سليماني زمانك دي حبيتك بيش مرقاكي إيجابية إجا دما أوي مرة بحثي هناك تشتاكر أو كسر بمرة بهذا تشوفون حاطنا دوسي بهذا دايم ساندن يعني وقت من باب الدنيا سير بين سال يعني أو حسكرنا شو حسكرنا سوالي جروية قال لك إنسان سببا دياب عمادي قال لك إنسان سببا لبراسي قرطانية ماذا حسكرنا سليماني جروية واحد إنسان كاتب دليمة وأز الرابع من نعمل في كتابة بكم عليك من سليمانية عليك حلبشة تشتكوا باسك عن بيجي فروس نفدي جانا ودلشان من إخوان أو بس يعني قد تفكري تبغى تا بيدي أنا مسوي لك بيدي أنا سليمان يعني والله يعني سليمانية أريه اللي وقتها تشوف أو تشتري حلبشة أتموسفيرا حلبشة تسيرك المبكر زارو كي سيورك يمزن سيورك يعتمد عليه سيورك برسفر يعني حس برمرات شيء حس بمرة ورحات يعني الباورد كم قال لك حوالي بتشوف حلبشة ودي تنجي الباورد كم هو يريد فكرة باورية مرة بارفة حتى بارفة يعني هو تشك مهم يعني عم بيجي تبرد سيورك گندێک مرۆڤ لێ تێ دوێ زارۆکتیان مرۆڤ لێ دەرباز دەبێت ئەو گوند تشتێکی تایبەت ژیانە مرۆڤدا حیاتە مرۆڤدا مێژویە مرۆڤدا دلێ مرۆڤدا هەیە لێ شوونێکی قەت نەدیتیە تو هەری تەسیرێکی وەها لە تە بکرد و تەسیرێکی ji gundê te û bajêra te mezintir sebebê wê edvîjî girêdayê ew dibin şuur û şuura netewayî wata mirov biçek nêz bikin وفرقيات ناقلية يعني أزور الفكرة كيف قادر از تبع سال أوي كنت قلت متركي نفساني جبو از پیشی دا هم خود بيجم تسليم دبون لأو وصل مرفوع لكن يعني أجد بكاباري تقول كي دوستكي خیراتن تدکیم خودم صحبت کرد شب جی گل کی خوش بود
سه تشت يعني جبو بيشروج دا اگر بكابي دقت بكي انا جبرك خصوصيتك او بروجي كتداي برخو مثلا كلام زازاكي اي هرمي اي لوكال لسويرجي او تشتكي بير بيروزه باشه جبرك ناتي برهف كرن انتخاباتك مسكريه زيادتر جراني بدي سيرفيس مالي يعني بعد اوي باشتر دو هل بسوان حرجي تركي بون يعني تركي از ندجم بلكي جانا من مالي تركي جد بيبه ابوي زماني ما دويام لزازاكي جي وكي سيوي زمانك يعني زراويكي وكي سيوي ماي دناف اوي دا orta Türkiye و Kürdi da var fatisi yani ne kadar kurar خلاص بكي ava xabatteki usay kumerf reveki ijar weki اوی گوداری تدیک اوی تا دخوازی بزارم تو دخوازی چی بکی تو اگر مساجی که بی ترکی بدی او مساجی که راست نابه یعنی جبو پیشروجه بیشتر ایدن جی بو که نجمتین کتاب هاتنه نفسانده مثلا پاشا نفساندی شروان خباتکی او تشتیکو برهف کربو gelek dur malumat hani vakidin makale gelek hani gelek tiştikati nüfsandın hani yani kek Necmettin vakit tekoşereki vakit şehideki bexwedî nemayî be qenaatem ji bo ya jî mesela navî dengê wî heye falan divê mer qîmet bidî wan xebatên ku çêbûn jî yani divê mer bêj mesela ev xebatan çêbû belkî kêmasî heye tenê dixwest wana bêjim yani ev wekî dostekî hevalekî ew ne rexneyî tenê dîtina xwe dibêjim. serçava که البته وهای رخنه دوست خو عزیز نابن عزیز بونم زمان جبو پیش روزا مرور خطر مزن تیگی دورا بهت حملی جخو اوامجی یه شاندرا مجی خطر او نابن دمام گوت ازانم اون چجمه بپرسیم دمازات می‌داریم ازانم اون چجمه بپرسیم با وجه تسلیم دارم بزانه بود yani اری از وید شبیه‌جم اون یه رحمه ما بکنم اون دی سابیل تشتیه خود بکنم که تباشی کنیم اسپادیات بکنیم yani قالك دوست من حسكري ايه وقتها وید تشتیه مراتين وعرف حتى أزمان بحق أتويل وكل تو مدافعات نافذ بكر أذكر حزار حاجاتها بين أولياء أو حاجته يجوا قارئ ما بحاجتها حال ما شهر سنة ما أمريت شيء أو دي دموغوجي كان أذكر مسألة دموغوجي هذه هناك من التركي على شقامك يعني هناك من كم هناك كبر هوستان يعني أما زانم نتشاري ندر مانج بروبلم أنا رأيي مش بقول دي دموغوجي ناقم تحقق وحقي واحد غير يجي هي اللي تشتكي هنا أزفيجي بين زمان قاعدين دم صحبتي لازم بحث كر لازم بينجي حق هل بس مع اسمه هنا بزازاكي هاتنا نفسنا اللي حمو فورم الموسيقى هاتنا كلام ده هاتنا نفسنا وموسيقى واجد تمام يعني بينجي حق مكايجي لما سربات شنا بيجي يعني يكتر تبيجم قالوا يعني ملودنا أول فورما مزيك بيل فبك سري خباف يجي وك هالبست يعني وك الشعر رغم كانوا بنا كاربين دلي مرموم نام السردا أزدنيرم تشتكي بالكيمي يعني çünkü دم هاتي عفراندن وتا هاتي تشكرن جبو فورمة مزيك هاتي تشكرن ناقل إيجار هم بيجم أفا هالبست تركينا تمنها من بكوجي از نكانم يك هالبستا تركي بنفسينم شعركي فورم موسيقى برا بستكي يك بك موسيقى يعني شيء نابه يعني فورم موسيقى هاتي تشكر فورم هالبستا هاتي تشكر اوجي فورم موسيقى هاتي تشكر رجال افقدان النوع لسبب او هن تسيل روحيتها مروفكري يعني شعر نساندن على قوة بروحيتها هي مرون كان باش شعبك يعني
لي يجرى بعض الجوار كردية لا وتبتغي كردية بخواسي أنا تخلنا خابيني تقالي تشك نفسي يجرى بعض الشتك أنا هو بدل مع أن شنو خاطني ذا جاه مالو هذا يعني أو حس البارصة حسكم حس بزازاكي نفس عندن بكرومانجي نفس عندن وبالتركي نفس عندن وكب بيلي عافير جارك مال ورد هذا جارك المال فرداتينه إيجار أف شيرت وأف رخنة بالبوزيتيف أو الباور بكم أو تأثير ما بكم كور أو بيل ما بين جيج ما حق كريه وجيج برجوندية ملتي ما خدمتي برجوندية ملتي ما بكم أو بيلا شيرتها بيلا رخنة دوسا أزفيدارن ما بين أو لا بدأ سكنات وأم خوجي أم قيرتك شخصي هولك شخصي بدن هم هرم دلوبي يعني لازم بابر هنا يمكن شو ليش ولا مثلا أو وقت درنا نفساندنا أري راس مقالة شركة نجمتنا عطينا نفساندنا وقت تبحث كير كتابك دراية ما دوسي ما هبالي ما همباجاري ما قيمة باشا نفساندنا ليه تزعني كنجمتين نا إنسانة كيكو بواد دمقالة بكتابة كدو كتابة بأناليز كرن شابا كنجمتين بتشك برفرها رولا ويا تاريخي بتشك برفرها لو ما تشتي تكرن از قال لك كيم دبينم قال لك كيم دبينم از ورد دبينم فوق عمان جامجي نأوي وقت إثبات اشتنا بيجم از نحقي درو دور بكم كسار بكم وبيشينن يا تعنا لي بدم يا زخت لي بدم عمان ذاك من أورجي كلنا از ورد بينا شو كاك نجمتين بوزيونا ويا ميسيونا ويا تاريخي لازم قال لك تشتي بشكل كده از في تشتي بس نابي جم ولا كسينا نفسان بنر من نفسان أو تشتينا بشكل عيبة يعني مع دسم ذا بروجيكي هي نظام أجر برحق ذكر تشتيها مثلا وخلق الدنيا لخازم بكن ليه حتى أنها در في 2 سال بري جامعة لك تلفون مكر هم باجري كيميائي قلت والله هي از تخازم بيوغرافيا نجمتي بيوكايا بنفسي وخزاوي قلتي آبي من هولندا دمينه تو پیوندی بویرا دینه چونکه يعني إنسان كي بير راضي مشتي أتفاهم هناك محل بدون كاريان بكي از بيوغرافيا بيبسمه وقلت باشا يكم جالس تلفوني بيرات بيجي قلت كاك نجمتي تو ناس دكي نزدا قلنا قلت دي تيوي شخص قلت نا قلت شو ما تقاسي بمسني يعني سبب شيء بس كان نعمل وجهي في البيت أشكره كيف خشن؟ كيف خشن؟ كيف نبو؟ خشن خشنك قو والله قلت تلاني قلت از مخابره كي هي خورت من اسطنبول روزنامه بودی بودم عرفتكم قو مكار دكر قو ايجار روزا كي كاتشكه في ملاو كي قو ناخشك بتشوف وزو مروان لیز شبیه ساعت 1 شبیه و مروان بر نقاشخانه کی استانبول و قرص ما اوجی ساعت تونیه امکان بدن رازان جی و اوجی دبکا قرص خود بینه و قرص نو کچک ولا و کداس ما دکم بمره و ما راجر کرد يعني والمناقشه کی بو و اجار دكتور هاتنو و چی قلت وهاي قلت هو الدكتور قلت وين قلت برمندر وتي بابا يعني هم يعني حقا جاوا خسرت جي بحق ذلك شيء مثلا يقولون تيوايه قرطات تونيه يقولون كتشكا من الدمره ومن قلت خلك كذا لي ومن خلك سيولي برا خلك سيولي علي مباشر زي جامعه كتاب برسم كات الناس كي ناس ناكي ونقول برسم وتتر نجمتين بيو خاناسكي وبرازو حتى ودمج من النظام نقول ولا من زيادة باش ناسنا تماما نابي بيستيه وتي الوقت جارك جدا جارك جدا ما بيجي أسخر كسي ولا كذا وتنا زير كيف بقوية
بۆ دوورە ئەس دەرکەتم بۆ من ڕۆژشوندا بۆت گەرەگەتی جامرا کیە بڕاستی یەکێک ترک ئەوەی بەخۆی ترک و نەکوتبووی ناوەندا ئیستانبوڵ رێوێ بۆ تەنێ ڕابێژی یانێ نەبێ سەبەب مانەوە ببن نەبێ سەبەبێ بۆ ئیجابەتە کۆڵان کۆمدی کە بابەت شتێکی دنە و دەبوو سەرمە بوو فەرز وەکە دەیدار حیس بکەم جوات ئەمە بی جامێری ناس بکەن ئیجار ئەگەر خەباتێکی تێر حتا ئیرۆژی خەباتێکی تێر نووساندی دەرحەقێکێک نەژمەتین بیوقایە ئەگەر باتە نووساندن زركيف بيبسيكي وهل نادي كذا زوات باورتك إجا بجرا قوت نقول والله بفكرة ما لا تشكي إنسان تنادي تيه شاوا دمشي شاوا دكن شاوا حيرس دبر شاوا علاقتا دوست وهوالي خدا جوات هذا شاوا يعني وقت مرو نبي مرو دبي تركي دبي قروي يعني تقول أو بكي أو جناح إنسان اللي توات خواتك وهابك تشتغل عليه ما بكرنا أنا على كلية بكم درجة بوشمان بقول وقتنا آخر نقول شو ما أواويش كان يعني شو ما كان خذي كمان نقولها برا بكرة يعني درجة من قوة بكم اللي حتى أنا دنتنا إن شاء الله تشكي أوي شباب يعني وقتی واد یعنی کار پاشته و کجا نایک و یکو ناس نکرده بکه یعنی پروبلم چیه نایک بکه نجمتین جیان سیاسی و او نسل بشکی ماینا یعنی مسئله تکی سیاسی بونه چون نهاد نتیجه نوری خستنا بویه و نظام بابر حبسه مانه هری باش او بیرانی نفو بنفسینه لی مثلا خباتکی علمی یا خباتک به طرف کاره وک بیوگرافیا کی جاری دوکومنتاسیون به طرف وک رئالیست یعنی چون که نام بیشتر هنگ کباری پرناس کردن یعنی بسالا باو کردن ما او بیرانی نفو بنفسینه پر باشه لی خباته اوی خوزی وی روزنامه‌وان اوی پرسپکتیکا کی دن دانیا سر تکنیک یعنی بالی دوکومنتاسیون بالی شاهدین وی بالی اوی وی چون های همو ولاتا اساساً او بیوگرافی هری مزن برانی بشته 20 سال 30 سال بچکی او نسل وان وندا بویه یا بیرانی نوان یعنی دکارت شکوه روزه لی باشتر اولی وی بنویسین لی ناف کرده او پروبلم جیتونه نا زانم پشته 20 ساله مثلا حکاری و نظام مثلا و چوینه و حکته و خیشته و حکته و نها او وندا بویه بلکی لیکولینره کی علمزانه کی بگره اویش بود دکمنته کی بگره اوی هر سوالگی اوی هر نظام چه بلکی ببینه ندینه بلکی هر محکمه دا بکی یا جی دوسیا اوی دا ببینه جو نان بسینه کدا پروبلم اوی بوی باشه یعنی او بیرانی که یکون بساندنه مجری پاشاجی او بیرانی نکی دو بجی چرچوی اوی باشه او مقاله یعنی من مش قابل بسینه باشه جو پیش روزی وين داره كيف وصلنا بالترامة بيرانين يجارة بسيط خواني دكن لأساسا قال لك تشتري مهمة حتى أنها من ندم مثلا بيرانين يقول لك نجمتنا من ندم مثلا سبب يقول لك كان بدل من وقت أوجه من دليل يا رجل يعني بنسياك نجمتين وخرة أوي دار خيانة خلا تشتغل دار خيانة من هذا خلاص جارة أول صارت شونة يكم جار صار بقرا ما كانت نجمتين لا من بيرانين كي هو نفسان نجمتين بيخايلة كانت نجمتين بيخايلة بيوركي كاسي نفسان حزار مثل حفتي وحشتا مع حزيران هذا دم الشر يكتيو في هذا المواقع الحكارية من حرب بحرب بهرة بالمنطقة إيجار أنبتك اليوم بهرة ما نرى باش قالوا كلا خوشة سيارة مخرب وإيجار مجبورة بسيارة كلا ريب بيجوي وقت محروميته يعني 9 ساعات جارك سيارة كده درباسنا إيجار من بيرانين لك خو ودمه يعني الناب تتبلها من نفسها بديت بالا دوستها بالا قال لك شاندية دبيجي لازمية بات اجتماعية بيوستيا بات اجتماعية دوستكي نها حقوق ناس لأمريكا تجي بكي ناس تكلم
باورت کردن نبود سعید پکتاش نبودی حوالی که دوستان کردن سر به مقاله الناس نفهم سر به او بیرانین تشتكي من الفسادي والرسم كي خويه ككلمتي قال لك قرن كوميكي حوالي كفن اجمرا ريكر سر او سبب وحتى وقت من او تشابكر من او جيك دم تشابكر مقاله او بيراني من او رسم او كسعيد مرشاندو او باربكر يعني يكي جانب قوتي لازميه ما هي يعني درب السياسه ام بزن تشاور دكانيه يعني حنك دادورا ويهبو كانوا حنك كيف كان ام لفرت دبينين كنا جماعتين بيو كازانو بو حنك اش فكر انسان يك حنك بكن جي ما ترسل تشكل مثلا حنك شو هاتم وانا بهبرا اجا باص قريب بالباص يعني اوتوبوس يعني كان جماعتين خصوصيتها كي ويهبو دما السيارات سيادو لنقاويه يكين دلفه يكون لنا خوذه خوض شو جبوي هيك وقت كي بشي رونات مش داوي ذا الرودنش او حتى تبي تزانبو اجار ام هاتن قوي ام وقت اوتوبيس سيارو اتشوف روزنامه كي قوي كرت حريات مكر زعما بالرازي اوتوبيسلا اجارات خرا بخل ام اوتوبيس سيارو بدس بيكر اجا بري مامبرا تطوان واني ريكي خراب سيارة نهار ساعاتك ساعات مين وكي بتشر وده من 4 ساعات إجا مخان هر دره مخان بس سپور و اکونومی هر در مخان قرضی که کی هبو ل داد به پف نقطه‌سی لو بداره تیب لما مشکا لو بک نهاجی به پف نقطه‌سی لبک لو داره دبی دما که هون برچیبون درکی مان برچیمون افضل گوی خود بفرکینه او حساب برچیبون او نمینی يعني إجا أجي بحساب قوي أخوان تلزم اليوم أقرأ مع أوي ساعاتك يبري توكت نجمتين بهرة وش باشي حوالي ما إجا تشوات نهات التيري أوي كوها إجا مهات النازي أوي أم نازي تطوان يبور أو الوذري أوتوبوس دسكنة كلا رستورانت هنا إذا نيف ساعات ما ورم تطوانة بيجين تطوانة كانت نجمتين شياربو جو فرماي نقول لكم ساعات فرماي جو تشكل جو وقلت ولا من رجنا نخوان جو رجنا تشهي نقول تشتري كامل نقول اللي تشكل قال لك باركيش هي كانت نجمتين جو تشيه جو نقول ولا حال ومسألة وهاي اللي بيقدر تشكل وهذا اللي في السنة فلا جو باشا والله جو كانوا في مزجينية بدل ما جلال وان وتشنك كيش ما جاي فقير قال لك روح المشكله وان بخوارن وبقوي هي هو شك باش تقوتو نو ولا كانت نزان وربوتي باش انا شك باش انا والله انا يكسر بخبر بدل ما جلال وان مشكله ارزاق او حال كلمه حال كلمه يعني اجا امهات نوي امهات باش سكني وتوبه جي بل اوي سكني بوت قادر وبسمان تقول ياخذ بفكرين هذا بشتي ما زين قلت تقرا قوي ياخذ بفكرين بس اذا يعني تشتي وهم او كليو بدي بيجيلك رياكسيون بشكل كده شو خاطر ما علني وها قهرمان بو وها خرط بو ايديولوژي وها كل بو نظام شوا يعني من باجي واتسنا دو في مقاله از كيش كان حتى يعني مساله بيرانين خلق لسال هناك تشت إنسان بعقل سال هناك تشتا كان أناليزي كاركتر إنسان بكل يعني أزجيش نبي كان حتى جوي البيرانين أم مهم تبين يعني بس البيرانين تشتكي از خازم بيجم باركيش يعني از نواتول برا إجا تقريبا شاشات ما أم جم لجمتنا بالبور يعني هر روز برا gelek tişteci ferbun xarın çekin çavayı nizam gelek baskri Roki rahmeti Mahmud Baksi u Zeki abi Zeki Tekeş evana digam dastan liceki ev çekil besvediyara proje ki var birçok yani ama gurbeki var gotene emkarın folklore Kurdin şam icar
اجنو هاتمه و جزاین لجبنه abi bir derece bu. Yani az kelim goravya yelki. İjar Mahmud Vaksi goya govun her gerek yani govendi ve baş falan govun bilizin. Yani goabi az nizam zede nizam yani piçek zanım. Gotuşkin abi her bevra bilizin. İjar ket peşi ezili baş midanım. Ha bu derkes var Svedi hem Svedi Medine hem yani Govende Kurdi dilizin. Yani bana tabii evin işte tegot şunda hat diram mesela işte terhagut. İşte gidince ya bu mesela rahmetli Mehmet Uzun Duane bu beri vefat yapı. Keçkek atı bu söyledi. Duhas dokümenter çek yani film çekiyor. Hatu Cem Ekrem rahmetli Ekrem. İcazı tesadüfi söyledi bu Ekrem at go ve keçkek atı duhazı tişten Mehmet Ekrem bu her şair İbrahim Rafet ilkokulu evi mektebi ben. Ezmi Mehmet çün bu mektebi. Emravayım çün icra Ekrem ana hamiye nastık müdür hat muzakki hamat got em duhazın belgeyn Mehmet yani ev karneyi resmi o tediye o tiştek arşivi vandayı. Arşive Türkapır ev yani rekopek Amerikan şu hamut işlerkız sınıf çar Mehmet Cüvür yani digotun avetin mektebekidin yaji guerti yani usagot neyse Cüvür metişta girt em çün icra mektebedin evi Kurdijor Türküz nizam Türküz ne Türküz ne Jor mekteb Cumhuriyet ha em çün uraji vakıştana derstin resmi evi ev çava kayıbı falan gelek belgeyin evi mesela ev keçik tabi bana eğer merin neresi bahs ne ki şu dernak yapacağız. Evet, var yücer yani bir anın mühime ev kitap kusetek veden heyaz fazla bu ara parvadıkım ev kitap peşgotun abi ev insandiyi Cemile Hanım insandiyi hanıma kapitalizmeti insandiyi تجاكي بر عجيب شيء عجيب شيء هو أكتب دكات شابي يعني دو أمري روجا كي روجا شاشمية دكات شابي إذا روجا سيشمية خبرك من قد جميلة ينقى مرحلة نخشة بشكل ترسان يعني أو ترسمي ما سرخنا بيتي يعني سرمداي خذ سلامتي بده أنا كتار كذا كمزن هي كانت نجمتي زاروكي لنا إجازة أبشر من فكري نبوته يعني نحقيق بيشكو تنابي أو بيشكو تنابي كتيري جميلة خان في الإنسان اللي بي أوي راجي في مومنت راجي قال لك زحمة من روجي رابي من جسرك أخذ دم سرك حاول كشاري راز هي دكتور صدر وتعالى الله يتشبه يعني روشكي وهذا يروي تشبه زيادة نورمال لكن وقت الرجل دروش محلات بدكات بيرا بيو ونفسان بيش وقت من ريكر ورجل كان رجل من شانت يعني دا سكن عندنا شاطر دا سكن عندنا بالوقتي وقت دخلنا نروح حيستكي يعني روشك يروتي داية حيستك يعني شابه لك شابه لا مثلا ولا سلامتي فاخر التاريخ باشه، یک سپاس